السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم خوتنا متابعين قناة أثاث ثقة. صباح الخير عليكم، إن شاء الله راكم بخير، إن شاء الله صحتكم راهي لاباس. دايما هكذا أثاث ثقة تطمنا عليكم من ناحية صحتكم، من ناحية راحتكم النفسية. إن شاء الله كامل تكونوا بخير، وإن شاء الله صبحنا عليكم بالخير. في هذا الفيديو خوتنا راني حاب ندير لكم جولة على les salons، نمتعكم مع الصباح كالعادة، يعني ماهوش الصباح الصباح بصح نمتعكم هكذا. باش نبداو بهذا le salon اللي راكم تشوفوا فيه دركا. صدقوني كل يوم رانا نجيبوا لكم جديد، يوميا الجديد. كما راكم تلاحظوا مثلا في تخفيضات البث المباشر رانا نبيعوا اكثر من 3 4 les salons بسومه ما شاء الله. ما تنساوش يوميا بعد 9 مساء راح تشوفوا تخفيضات على المباشر. هاوليكم هذا le salon dégradé خاوتي، صدقوني ما نزيدوش نهضروا على la qualité. La qualité ولا امر مفروغ منه في محل اثاث ثقة. كي نقول لك عندك la garantie معناتها la qualité مضمونه، soit في l'éponge، soit في la carcasse، soit في هاد les motifs اللي راهم en bois hêtre. هذا le salon صدقوني القاعدة تاعو مريحه جدا، وكي تشريه سما روح مهني كما يقول لك دراهمك في جيبك. فيه 7 places، السعر تاعو هو 13 مليون 800، 13 مليون و800. شوفوا l'arrière تاعو خدمة متقونه. صدقني هذا le salon راح يفرحك يفرحك يفرحك. كملنا مع le salon modèle dégradé، نروحوا un autre salon. ام كاين plusieurs modèles، نسيو كيفاش نختصروا الوقت، نروحوا ل un salon واحد اخر اللي يشبه له، même atelier، même خدمة، même finition. هاوليكم le salon modèle galbé. هذا le salon خاوتنا فيه 7 places، 7 بلايص. فيه هذه تاع 3 places، عندكم هنا زوج les une place، فيه وحده منه وحده منه ثاني، عندكم وحده تاع 2 places، banquette تاع 2 places. سميناه galbé على هذا le motif اللي هنا galbé. ثاني قاعدة دائما مضمونه عفوا في محل اثاث ثقة. ان شاء الله باذن الله مع اثاث ثقة تلقاو الراحة برك، تصيبوا غير راحة مع محل اثاث ثقة. Le même prix ب 13 مليون 800، ورانا هنا نساعدوكم في التوصال، نساعدوكم في اي حاجة نقدروا عليها. بعد ما شفنا le salon dégradé و le salon galbé، نروحوا نشوفوا خاوتنا le salon modèle arc اللي راه متوفر في plusieurs couleurs، متوفر في عده الوان. هذا le salon معروف بالجمال تاعو، معروف بالراحة تاعو، ومعروف بالقعده المريحة تاعو. Toujours في ال sept places، les pieds تاعو en bois hêtre، و la finition ما نحكوش خاوتنا. متوفر في هذا اللون، شوفوا حتى الالوان فيه درجات جد متقاربة. هذا la couleur راهي في ال gris mélangé ب le beige. عندكم ثاني في هذا اللون ثاني في البيج ثاني clair، وفيه ثاني des taches هكذايا des rayures بال gris clair. عندكم ثاني في الموطارد خرج بزاف هايل، surtout من النظرة تاعو بزاف هايلة. Le prix تاعو ب 13 مليون 800، ب 13 مليون و800، ب 13 مليون 800. وكالعادة اثاث ثقة تساعدكم في النقل، المهم الراحة تاعكم جميعا. عندكم ثاني هاوليكم le salon bombé. خاوتي ما تنساوش تابونيو وديروا j'aime دركا. هذا الفيديو خاوتنا نطلعوه maximum de j'aime. كما تعرفوا اثاث ثقة كي تشوف التفاعل تاعكم تزيد في التخفيضات، تنقص في les prix، سما نتوما تفاعلوا وحنا نتفاعلوا معكم. كاينه une interaction entre client والمحل. ها عندكم هذا le salon bombé اللي ثاني فيه 7 places، ال motif تاعو بزاف هايل بالعين تشوفوه ما شاء الله. ديروا في الصالون تاعك، صدقني هذا le salon ما تندمش. علاش؟ Parce que يمزج بين حاجة moderne اللي هو هذا le style capitonné في les côtés تاعو، ويمزج بين حاجة كلاسيك في le dossier تاعو. القاعدة تاعو جد مريحه. هذه اللي هنا خاوتنا راهي ماطله، يعني كي تكسل عليه تصيبوا الراحة ان شاء الله. عندكم فيه هذا le motif في les côtés تاعو اللي راهو en bois hêtre، les pieds و le socle تاعو ثاني en bois hêtre. Même ال une place تاعو بزاف هايلة en bois hêtre ثاني، le socle تاعها و les pieds. السعر تاعو هو 15 مليون و800، ورانا هنا نساعدوكم وماشي مشكل كاع خاوتنا من ناحية السعر. نروحوا un autre modèle. عندنا خوتنا هذا le modèle سيزار اللي عاود دخل محل اثاث الثقه، toujours في ال sept places، 7 بلايص. هذا الموديل خوتنا ملم بكل حاجه. في ال gris خرج بزاف شباب، كنتو شفتوه معنا في ال bleu jean، هنا دوكا دخل في ال gris، دخل البارح في ال gris. une place تاعو. هذا الصالون سيزار بزاف les salons، بزاف المصنعين influencés بال une place تاعو. لو كان تشوفوا مثلا le salon بومبي، une place تاعو تشبه الصالون سيزار. فيه هذا le motif في l'accoudoir تاعو، و le socle تاعو toujours en bois hêtre في ال deux places، في ال trois places، le socle toujours en bois hêtre. و la couleur grise هاي دايرة حاله خاوتنا. ال prix تاعو 16 مليون و800 ونساعدوكم، ماشي مشكل كاع. وثاني اي table basse عجبتكم رانا هنا باش نساعدوكم. عندكم ثاني خاوتنا le salon pilote 1، salon pilote 1 عاود دخل في هذا اللون، في هذا la gamme. شوفوا اللون تاعو ما شاء الله، القماش مهنيين، même الملمس تاع القماش بزاف شباب. في les côtés تاعو مخدوم style capitonné كيما راكم تشوفوا، خدمة ما شاء الله. même من une place تاعو ثاني بزاف شابه. les pieds تاعو شوفوا شحال finis. السعر تاعو هو 16 مليون و800، 16 مليون 800. خوتي كنا شفنا في الطابق الاول، نزيدو نطلعوا الطابق، عفوا كنا شفنا دوكا نطلعوا للطابق الاول نزيدو نشوفوا d'autres modèles. خوتنا كيما راكم تشوفوا دركا رانا وصلنا للطابق الاول. هاوليكم يقابلنا directement le salon L bombé. حبيتوه في ال L، حبيتوه في ال sept places، راه متوفر خوتنا. toujours الراحة مع محل اثاث الثقه. هاوليكم خوتي الخدمة تاعو bien finie، toujours capitonné في les côtés تاعو. le socle ثاني en bois hêtre. le dossier تاعو جد مريح parce que هنا كاين l'éponge خوتي، و garantie من ناحية la garantie والضمان كونك مهني. كل حاجة مع اثاث ثقة réglo، تدي معاك un bon بال cachet تاع محل اثاث ثقة imprimé مهني. من ناحية la garantie الضمان تاعك في le bon تاعك. مرحبا بكم. السعر تاع هذا الصالون هو ب 11 مليون و800، 11 مليون 800. كيما راكم تشوفوا خاوتنا هذوما les tables basses اللي البارح درناهم في ال live. بالبركة على كل واحد استفاد من هاد les tables basses كيما راكم تشوفوا. بالبركة عليكم. الله يفتح محل اثاث الثقة راهو معروف خاوتنا، راهو معروف. بالبركة على اللي استفادوا معنا. نزيدو نروحو نشوفو خاوتنا le salon المقام. هاوليكم صالون المقام. هذا خوتنا فيه 8 بلايص، فيه 8 places. خوتنا ما تنساوش الاعجاب و le partage، le j'aime وال partage. كيما راكم تشوفوا هذه banquette 3 places تاعو، le socle و les pieds تاعو toujours solides خوتي. وهذه banquette واحدة اخرى تاع 3 places، وهذوما زوج les une place. une place تاعو بزاف باهيه وهايله. شوفوا فيها هذا le motif في الظهر، في le dossier عندكم هذا le motif اللي عطاه ال charme تاعو. même في ال trois places، les deux banquettes تاع trois places تاعو فيهم هذا التصميم اللي بزاف هايل، والقعده فيه toujours مريحه. دوك حنا الراحة مع اثاث ثقة toujours كاينه. بصح يا خوتي لازم نوعوا لكم في les designs parce que الذوق ما نقدروش نثبتوا لكم على حاجة واحدة. مثلا ما نقدروش نجيب لكم un seul modèle ونوبليجيوه عليكم، نوعوا لكم في les modèles. بصح نضمنوا لكم الصحة والراحة و la garantie عند محل اثاث الثقة. عندكم ثاني خاوتنا هذا الموديل اللي كنتو شفتوه معنا في couleur واحدة اخرى، صالون بومبي في ال foncé. هذا خاوتي شوفوا la finition تاع le socle تاعو. ما نخموش برك خاوتنا على الصحة، نخمو même على la finition، نخمو même على المنظر تاع le salon تاعكم، نخمو même على باش نفرحوا الزبائن تاعنا. ان شاء الله تدي هذا le salon وتفرح به في دارك. مرحبا بكم خاوتنا. le prix تاعو هو 15 مليون و800. 15 مليون 800، ورانا هنا نساعدوكم في النقل في اي حاجة خاوتنا. وبالنسبة les tables basses، toujours كي تدي un salon نساعدوك في la table basse هكذا خاوتي. نزيدو نشوفوا هذا le salon موديل شوف مصطفى. موديل capitonné. فوق معبر. هذا le salon modèle capitonné في ست بلايص. شوفوا ال une place تاعو شحال شابه. صدقني هذا ال une place تاعو كي تريح فيها ب l'accoudoir هذا اللي بزاف شباب، كي تريح من ظهرك، تريح من يديك، تريح bien. وفيه هذا le motif اللي راهو en bois hêtre يحبط كامل ويولي pied تحته. عندنا بزاف ما درنا لكمش هكذا جولة على les salons خوتي. طلعوا les j'aime، بارطاجيو مع احبابكم، بارطاجيو مع اللي تعرفوهم يستفادوا هما ثاني. هاوليكم trois places تاعو بزاف شباب، ما من الاسفل مخدوم ثاني style capitonné. هذا le salon كامل capitonné كيما راكم تشوف. deux places تاعو ثاني بزاف متحوف. بالنسبة les couleurs خاوتي، اي صالون شفتوه عندنا متوفر في جميع الالوان. دركا ما نحتاجوش نعاودو نعرفوكم بالالوان، كل الالوان متوفر فيها les salons تاعنا هكذا خاوتي. والسعر تاعو هو 15 مليون و800، 15 مليون 800. ورانا هنا toujours نساعدوكم، قلت لكم في النقل نساعدوكم، والنقل متوفر ل 48 ولاية هكذا خاوتنا. هذه هي. نزيدو نروحو نشوفو un salon في ال L، salon واحد اخر في ال L في هاد la couleur اللي بزاف شباب. هذا ال L في ال rose، صدقوني هذا الصالون دوك نهضرو beaucoup plus على la qualité. شوفوا هذا le salon مخدوم بالماده تاع ال HR، ال matelas تاعو HR ماهيش D 30، راهي خير من D 30. شوفوا ال côté تاعو شحال شباب كامل. هنا هاد les motifs راهو en bois hêtre، même le socle تاعو en bois hêtre، soit تاع الصالون soit تاع la table basse تاعو soit ال pouf. salon واش فيه؟ فيه ال L ب la table basse مخدومة ثاني capitonnée فيها قاعدة زجاجيه، والبوف كامل ب 14 مليون و800، ب 14 مليون و800. و toujours المساعدة كاينه، ونأكد لكم على الراحة، على الراحة خاوتي. هكذا خاوتنا رانا درنا جولة في les salons تاع الطابق الاول، دوك نطلعوا للطابق الثاني نزيدو نشوفوا des modèles جدد. وما تنساوش خاوتي ال live تاع 9 تاع العشية toujours تشوفوا فيه des modèles جدد. خاوتنا دركا رانا في الطابق العلوي، toujours يقابلنا le salon XS اللي غاب علينا بزاف خاوتي، راهو غاب علينا وراهو عاود ولا بقوة. هذا le salon معروف بالصحة تاعو بالكبر تاعو والسومه تاعو، طرية طرية طرية، سما سومه هبال ب 12 مليون و800. un salon كيما هذايا في la gamme، ال tissu تاعو في هاد la couleur، صدقوني قوة ما نهدرش، الصورة تعبر عن نفسها، الصورة تعبر عن نفسها. وننصحكم ونكونسيكم تحضروا المحل اثاث ثقه، وكاين فيه les couleurs، اي لون تحبوه متوفر في محل اثاث ثقه. تحب في ال rose، في ال vert، في ال bleu، في اي لون تحبوه، كامل anti-tache وخدمه متقونه و la garantie عند اثاث ثقه دائما في جيبك، دائما مضمونه ومحفوظه عندك في ال bon تاعك ومحفوظه في l'archive تاع محل اثاث ثقه. les pieds تاعو شوفوا خوتي راهم en bois hêtre بخشب الزان، القاعدة تاعو جد مريحه بلا D 30. même من الداخل خاوتنا solide، والخياطه تاعو finie. ها نقرب لكم اكثر كيما راكم تشوفوا خدمة finie. نروحوا ل un salon واحد اخر، هذا le salon modèle XS، السعر تاعو هو ب 12 مليون و800. هاوليكم le salon pilote اللي راه داير حاله. هاد les salons راكم تشوفوا فيهم خاوتنا كامل البارح في ال live، الناس استفادوا منهم وبالبركه عليهم، ومازال خاوتنا نزيدو نوفروا لكم منهم. هكذا le salon pilote اللي فيه 7 بلايص 7 places، صدقوني البارح en live اكثر من 3 les salons normalement كانوا vendus. هاوليكم le salon pilote فيه 7 places، السعر تاعو هو اللي راهو يبيع فيه، و même. Le rapport qualité prix، soit من ناحية الجمال، soit من ناحية la qualité تاعو، soit من ناحية من كل النواحي، surtout le prix، راهو ب 16 مليون و800 باي table basse عجبتك في محل اثاث ثقه. لا بغى هذيك la table basse تسوى 3 ملايين و600 ولا 3 ملايين و800، باي سعر حبيت، يعني la table basse حتى اللي تسوى قريب 4 ملايين تديها معاه. هاو لكم le salon pilote، يعني تعرف ما المتابعين الاوفياء تاعنا يعرفوا هذا le salon، وصناعة جزائريه. les salons تاعنا دوكا كامل صناعة جزائريه. ب 16 مليون و800 salon pilote بيه باي table basse عجباتك. هكذا رانا شفنا les salons في le style moderne، ومازال خاوتي حنا يوميا نعرضوا عليكم des nouveaux modèles، يوميا، بشكل يومي. دوكا نروحو نشوفو le salon style égyptien. هاو ليكم خاوتي هذا le salon style égyptien اللي فيه 7 places، 7 بلايص. هاي لكم 3 places تاعو، هذه une place وهذه une place تاعو ثاني. السومه تاعو ما شاء الله، راهو خاوتنا راهو مصنوع en bois hêtre. هاي لكم table basse تاعو، table basse تاعو بزاف باهيه ومخدوم sculpté à main. شوفوا التصميم تاعو شحال هايل. ال prix تاعو خاوتنا هو 26 مليون، 26 مليون بيه بلا table basse، 26 مليون بيه بلا table basse، مخدوم بخشب الزان، مخدوم باليد. le prix تاعو ما شاء الله par rapport la main d'œuvre اللي خدماته، يعني اليد العاملة اللي تاخذ بزاف وقت باش تسكولتي هذه التحفه، للصبيغه تاعو، surtout le tissu تاعو اللي بزاف شباب. واش فيه؟ فيه هاد les bouquets لهنايا بزاف متقونين وبزاف خدمة ما شاء الله، كامل centré. شوفوا ال motif هذايا، شوفوا هذا ال motif، الله يبارك خاوتنا. ما تنساوش الاعجاب والنشر، كما يقول لك الاكبر تقدير، شغل بارطاجيو le maximum. حنا بالتفاعل تاعكم نزيدو نتحفزوا، وحنا الحمد لله يا ربي رانا نحفزوكم، رانا نعاودو نوثقوكم في الصناعة المحليه. ومرحبا بكم في محل اثاث ثقة اللي راهو في القليعه، حي كركوبه، امام مخبر تحاليل الدم. اثاث ثقة متواجدة فقط في مدينة القليعه. ما تنساوش الاعجاب والنشر le maximum، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.